أنا واحد من الناس بيعشق يلعب ألعاب فيديو جيم خصوصا على الجوال. أي نعم بحب ألعب جميع المنصات زي بلاي ستيشن وإكس بوكس، لكن التلفون بحسه بمتناول اليد وأسهل إنك توصل له. لكن بعض المشاكل اللي أنا بعاني منها شخصيا في الجوال هو التحكم من خلال الضغط أو اللمس على الشاشة، بصراحة بحسه سيء جدا. فلذلك صرت أشبك إيد البلاي ستيشن 5، وبصراحة صرت أحس أنه التجربة كانت أفضل، سواء كنت بدي ألعب ألعاب مباشرة من تطبيق جوجل بلاي ستور أو أني ألعب ألعاب كلاسيكية زي ألعاب الإميوليتر من ريترو آرتش، أو إذا كنت بدي ألعب من خلال تقنية السحاب. ممتاز جدا إيد البلاي ستيشن 5، لكن ينقص هاي التجربة شيء واحد وهو ما راح نوضح لكم إياه في هذا الفيديو. على أي حال معكم أحمد، بدون ما نطول اشتركوا بالقناة وحطوا إعجاب وخلونا نبدأ. ومن خلال تصفحي بالإنترنت وجدت بعض الأمور زي لوجيتك جي كلاود جيمينج اللي فيها شاشة وفيها نظام تحكم كامل، لكن مشكلتها إنه سعرها عالي. طيب أنا عندي جوال، ليش ما إني أستغله بما إني راح أستعمل نفس الإشي؟ عشان هيك أنا اشتريت هذا الستاند الخاص اللي بإمكانك إنك تحطه على يد البلاي ستيشن 5 اللي فيها حامل لهذا التلفون اللي بإمكانك توسعه حسب تلفونك، حجمه صغير كبير ما في عندك أي مشكلة. راح تحط هذا الحامل على يد البلاي ستيشن 5 زي ما أنتوا شايفين، بعدين بتجيب جوالك وبتحطه على هذا الملقط، وهذا الملقط زي ما أنتوا شايفين كمان بإمكانك يعني تحدد مكانه، بإمكانك أنك تحطه بعيد قريب، تنزله لتحت، تخليه مايل لورا زي ما بتحب. ومن الأمور بحب ألفت انتباهك لها اللي هو لما تضع الجوال تراعي مكان أزرار التعلاي والتوطاي حتى ما تخرب عليك التجربة. خلينا نضع الجوال على الحامل، وهيك راح يكون شكله. بإمكانك تمسك قبضة البلاي ستيشن 5 وتبدأ تلعب ألعابك زي ما بدك. خلونا نجربه. الحق يقال وجود هذا الحامل اللي بيشتغل مع قبضة البلاي ستيشن 5 وفر علي كثير من التعب النفسي اللي كنت أعانيه لما أني ألعب بجوالي وأستخدم نظام اللمس. على أي حال إذا كنتم مهتمين بشراء هذا المنتج راح أضع لكم رابط الشراء في صندوق الوصف، وحقيقة هو كلفني 12 دولار أمريكي. على أي حال كان معكم أحمد من قناة منوعات تقنية، لا تنسوا الاشتراك والإعجاب وشكرا جزيلا. Go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, gotta